اللهم العن قتلة شهيدنا الصدر، اللهم العن قتلة أستاذه الصدر، اللهم العن قتلة نجلي الصدر، اللهم العن قتلة وكلاء الصدر، اللهم العن قتلة عشاق الصدر من البعثيين والعفالقة الأنجاس ومن والاهم واتبعهم ورضي بهم. يا ملعون يا صدام يا ظالم يا أشر، بالرصاصات يا غدار قتلت الناس صدر. يا ملعون يا صدام يا ظالم يا أشر، بالرصاصات يا غدار قتلت الناس صدر. هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو مرقدك الحسين. النور من نور على نور طلع بالكوفة عيد، وانت مجهول ولو وياك يميز لو يريد. النور من نور على نور طلع بالكوفة عيد، وانت مجهول ولو وياك يميز لو يريد. بين ذرية حسين وبين ذرية يزيد، بين ذرية حسين وبين ذرية يزيد، بين الاولاد والاحفاد فرق صوت وصدى. شلون اقارن ولد الاجناب بسيد مقتدى؟ هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو مرقدك الحسين. انت كل عقلك بغدرك تمحي نوره وصوته، افترت الدنيا عليك وداسك بتابوته. انت كل ظنك بغدرك تمحي نوره وصوته، افترت الدنيا عليك وداسك بتابوته. السيد محمد العايش وانت من الموت، السيد محمد العايش وانت من الموت. مرجعي كان ولا زال رمز يبقى إلي، من اشوفه محمد وعلي. هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو مرقدك الحسين. يا ملعون يا صدام يا ظالم يا أشر، بالرصاصات يا غدار قتلت الناس صدر. يا ملعون يا صدام يا ظالم يا أشر، بالرصاصات يا غدار قتلت الناس صدر. هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ هسه انت وين وهو وين؟ ايش قد فراق بين الثنين؟ انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو مرقدك الحسين. انت كنت فلوس تنطي وتشتري بالوادم، وكان بس البعدين ينتمي للظالم. انت كنت فلوس تنطي وتشتري بالوادم، وكان بس البعدين ينتمي للظالم. فجأة لن صاعقة نور العالم على العالم، فجأة لن صاعقة نور العالم على العالم، وارتفع صوت على الموت وموت رايتك، وجرد الخوف والاموال بعد ما فادتك. هسه انت وين؟ وين وهو وين، اشقد فرق بين الثنين. هسه انت وين وهو وين، اشقد فرق بين الثنين. انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو مرقدك الحسين. نصر حسين صدرنا ورفع بالطف رايه، وقال كلا وطبقه مو فقط الحكاية. ناصر حسين صدرنا رفع هالراية، وقال كلا وطبقه مو فقط الحكاية. والله اكراما صدقه كرمه بمشايه، والله اكراما بصدقه كرمه بمشايه. مرقدي نور كرامات نطل الزاره، واللي ينخاه صدرنا يرد له بشاره. هسه انت وين وهو وين، اشقد فرق بين الثنين. هسه انت وين وهو وين، اشقد فرق بين الثنين. انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو مرقدك الحسين. يا ملعون يا صدام يا ظالم يا اشر، الرصاصات يا غدار قتلت الصدور. يا ملعون يا صدام يا ظالم يا اشر، الرصاصات يا غدار قتلت الصدور. هسه انت وين وهو وين، اشقد فرق بين الثنين. هسه انت وين وهو وين، اشقد فرق بين الثنين. انت عاقبتك الحفرة وهو مرقدك الحسين. هو.